إيه معنى أنك تعيش جوا بارك؟ يعني هتأنتم مع الطبيعة. من فضلك لو سمحت، عايز أكل كروان ويمام كروان وفاكدال وإيه ده؟ وهتبتدي تسأل على جيرانك. ده الجولدن فينش، طائر نادر جدا، بيجي عندنا كتير. بيجي عندكم فين؟ جنب البيت. عندك أنتيبيوتيك للهدهد؟ هدهد؟ عشان يتعور. ألف سلامة. في ماونتن فيو هايد بارك بيتك هيبقى وسط الطيور اللي هتشوفها حواليك. عايشة على عدد مهول من مختلف أنواع الأشجار في أكبر بارك في مصر، مساحته أضعاف مساحة الأزهر بارك. ماونتن فيو هايد بارك، عيش جوه البارك.